غريبة غير عند الناس اللي ماشي ولاد المنطقة، ولكن ولاد المنطقة ولا الناس تاع المنطقة ولات عندهم شي حاجة عادية، حيت دخلت في التراث تاع المنطقة، ولات حاجة ضرورية في العيد الكبير. الناس تيلبسو الجلود تاع الماعز وتيهزو في يديهم رجلين تاع الخرفان، واللي تلقاوه قدامهم تيقتلوه، طبعا الا كانوا تعرفوه. هاد الايام في المغرب تتسمع كلمة العيد الكبير بزاف، ولكن في اكادير تتسمع كلمة بوجلود. كاينين بزاف تاع الناس معارضين لهاد الفكرة وتيقولوا.